السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الكرام، يعطيكم العافية وأسعد الله مساكم جميعا بكل خير. أولا أعتذر عن عدم التصوير في المحمية الفترة اللي راحت إلى الآن. عندي عمال صراحة زي ما أنتم عارفين، قاعد أجهز محمية المكاو، فعندي عمال جالسين يشتغلوا، فالوضع شوية إزعاج للتصوير، فقررت إني أخر التصوير إلى الآن علشان أقدر أجمع أكبر عدد أسئلة ممكنة، أسئلة غير مكررة لأنه في أسئلة كثير مكررة، وهتكلم لكم عن كذا موضوع سريع إن شاء الله الجميع يستفيد، وبإذن الله نحاول نقدر نرد على كل التساؤلات اللي جات. طيب، ما أبغى أطول عليكم، خلونا نشوف التساؤلات. التساؤل الأول، في شخص صاحب فرخ يقول عندي مشكلة، هذا الفرخ إذا أكلته يقوم يرجع كما يعني زي ما هو في الفيديو. طيب، إيش مشاكل ترجيع الفروخ؟ يا الأكل مثلا ممكن يكون بارد، يا الفرخ لسه ما تعود على الغر، يا مثلا أنت قاعد تغر الفرخ دفعة واحدة، يا مثلا الفرخ يكون غريته بسريلاك حار وسبب له التهاب أو شبه التهاب أو حرق في الحوصلة، فلذلك كل ما دخل يخرج، يا إنه هذا زيادة عن حاجة الفرخ. في أسباب كثيرة اللي ذكرتها أنا، هذه يمكن أغلبها. وبهذه المناسبة هذكر حاجة مهمة في غر الفروخ في السنابة الجاية. فقلت في أسباب كثير، وبصراحة من أفضل الطرق في الغر هي الطريقة اللي بالملعقة، وأنصح كثير يستخدموا هذه الطريقة، وخصوصا المربين الهواة اللي عندهم أعداد بسيطة واللي لهم صبر في الغر بهذا، لأنها تاخذ وقت مش كثير ولكن أطول يعتبر من الغر بالإبرة. الغر بالإبرة بسرعة تقدر تغر الفرخ. فأخي الكريم، الفرخ تبعك في حاجة من اللي أنا ذكرتها، فارجع راجع حساباتك. طيب، أيوة، أتكلم عن موضوع الخلطات اللي من برا، يعني الخلطات المنزلية في الغرب. أنا صراحة ما أنصح أي شخص، وأنا هذه يعني على مسؤوليتي الشخصية، ما أنصح أي شخص يستخدم خلطة منزلية. يعني تروح تشتري خلطة منزلية من شخص، ما أنصحك. تبغى تعمل أنت خلطة في بيتك بإشرافك، اعمل. في النهاية أكل الفروخ هو نفس الأكل اللي بتقدمه الأم. إن كنت بتأكلهم مشكل بيكون مشكل، إن كنت بتأكلهم زبريم فهو زبريم، إن كنت بتأكلهم منقوع فهو منقوع. اعمل الخلطة اللي تعجبك وأكلهم منها. ولكن إنك تشتري من برا، عندنا هنا في مشكلة كبيرة في موضوع اللي تشتري من الخلطات المنزلية. مشكلة الخلطات المنزلية في عملية التعبئة. قد يكون الشخص أمين وابن حلال ومراعي الخلطة وكل شيء تمام، لكن وقت التعبئة قد تكون يده فيها شيء، قد يكون مثلا فيها فيروس أو فيها ميكروب أو فيها بكتيريا. البكتيريا هذه تنتقل للخلطة وتفضل في الخلطة، تمام، وتنتقل لفروخك، وتلاحظ إنه الفروخ بدأت تموت. مش لأنه الخلطة هذه سيئة، الخلطة هذه ملوثة ولأنها لم تعبأ بطريقة سليمة. فأغلب المشاكل في الخلطات المنزلية هي إنه الخلطة لم تعبأ بشكل مثالي ومعقم وبطريقة ممتازة. فأنا صراحة ما أنصح أحد في موضوع الخلطات المنزلية إذا كانت راح تشترى من برا. ولكن إن كنت أنت راح تعملها في بيتك، فأفضل خلطة تعملها وأنا شفتها، ودائما خذ الشيء من اللي جرب، خلطة أخونا أبو وليد. خلطة بسيطة
وسهلة وبطريقة جدا مبسطة، يعني ما فيها تعقيد. دخن عضوي مقشر، تمام، وفيرسلاجة A21 أو A19 ما حتفرق كثير، وموية دافية. أبو وليد ما شاء الله عليه بيغر منها طيور، والله يطرح له البركة كل يوم. وهذه نوعية الأشخاص اللي تاخذ منها المعلومة، اللي قاعد يوريك على طيوره. الشخص اللي يعطيك شيء وهو ما قاعد يوريك على طيوره ما في مصداقية أو شفافية إنه هذا الشيء فعلا آمن، وخصوصا الأمور المنزلية اللي غير متعارف فيها. فخلطة أبو وليد إذا كنت راح تعملها في بيتك ممتازة جدا جدا جدا، ولا عليها غبار. الرجل قاعد، وأنا شخصيا راح أبدأ أجربها بإذن الله، لأنها توفر علي الجهد ساعات الغر. ف حسب ما شفت عند أبو وليد إنه ما شاء الله عليه قاعد يغر الفروخ 10 ساعات و12 ساعة أو 8 ساعات و10 ساعات. بالنسبة لي في فروخ صغيرة في العمر في بداية الفقس يعتبر زمن مرة ممتاز، أفضل من إني أغرهم بالسريلاك لحاله ويطول يعني، وما يطول معايا الفرخ ويصير كل ساعتين أو 3 ساعات محتاج غرة. هذا بالنسبة للخلطات. وصراحة وجبت التعقيب على خلطة أبو وليد، لأنه فعلا الرجل هذا قاعد يسوي شغل محترم ويعطي كل ذي حق حقه يعني. طيب هذا شخص خليني أقرأ لكم سؤاله. مساء الخير أبو نبيل، أنا كنت زوج كنيور بعطيكم. زوج كنيور يرمي البيض. طبعا هذا الشخص تواصل معايا في الخاص. زوج كنيور يرمي البيض، أنا نصحته إنه يحط بيض صناعي علشان نكتشف سلوك الزوج. فيقول سويت زي ما قلت لي وانتظرت أشوف ردة فعل بسلوك الزوج، واكتشفت إن الذكر يلعب في البيض ورماه برا البياضة وبدأ يلعب في البيضة. قمت شلت البيضة وحطيت له كورة اللي فيها جرس وقام يلعب فيها، بالعلم إن الزوج أليف والأنثى هادية والذكر يلعب في الكورة دائما بدفاشة. طيب فاكتشفت من هذا الموضوع إن الذكر يحسب البيضة كورة. كده اكتشفت المشكلة، ولكن كيف أغير سلوك الذكر مع لعبة في الكورة، مع العلم إني من فترة طويلة ما حطيت لهم. ممكن تحط له ألعاب لعبة في القفص، يعني إذا صار في بيض أول ما الأنثى تبدأ تدخل البياضة ممكن تحط له لعبة في القفص. هذا حل أول. الحل الثاني في مادة اسمها الأمونيا، مادة لاذعة يحطوها البعض في البيض، يحقنوها حقن يعني بالإبرة، تحقنها تخليه يلعب فيها. مجرد ما يلعب في البيضة ويكسرها راح يحس بلذعة المادة هذه اسمها الأمونيا. إذا ما خابت ذاكرتي ما خاب ظني، وممكن إني أبحث عنها وأطلع لكم. هي يسووها دائما أهل الأمازونيات في تغيير سلوك الذكور في كسر البيض. فتحطها في البيضة تحقن، وفي كثير مقاطع في اليوتيوب تشرح الطريقة بالتفصيل. هذا ممكن يغير سلوك الذكر إنه ما يلعب. ولكن كحل سريع ممكن إذا شفت الأنثى كانت محدرة يعني مجهزة إنها تبيض أو في بيض في بطنها، ممكن تحط له هو ألعاب برا بحيث إنه يلتهي فيها. قد ينفع الموضوع هذا مع الكنيور. طيب تكلم عن أسباب موت الفروخ. طيب الشخص هنا راسل لي موت فروخ. شوف الصورة، الفروخ هذه ناشفة ومحتبسة. طبعا أنا تكلمت قبل كده، الفروخ اللي بهذا الشكل اللي ناشفة ما حواليها أي موية غالبا في أسباب كثيرة يا جماعة لموت الفروخ داخل البيضة. قد يكون الفرخ أصلا ضعيف، أو فيه مرض انتقل له عن طريق الوالدين، أو إنه جدار البيضة يكون سميك ما قدر يكسر ويطلع، أو إنه الرطوبة كانت قليلة فالتصق الفرخ بجدار البيضة وما قدر يلف وياخذ وضعية التكسير،
أو إنه يعني إذا كان في فقاصة ممكن تكون إنك ما وقفت التقليب آخر 3-4 أيام، فما قدر برضو ياخذ الوضعية. ففي هذه الحالة أنا قاعد أشوف في هذه الحالة أن أنا قاعد أشوف الآن الفروخ مكتملة تماما تماما مكتملة. فيعني أنا أنفي أشيل موضوع إنه الفروخ هذه مريضة أو تعبانة، إنه لو مريضة تموت في عمر يعني مبكر داخل البيضة، ما توصل إلى هذا الشكل. قد تكون البيضة هذه سماكة البيضة عالية، أو يكون انخفاض في الرطوبة، وخصوصا هذه الأشياء تصير في فصل الشتاء مع انخفاض الرطوبة في أغلب الأماكن الجافة. فقد يكون الموضوع هذا بسبب الرطوبة، والله أعلم. هذا اللي أنا أشوف الحالة هذه. وأنا قبل كده تكلمت في مقاطع لي في اليوتيوب موجودة وفي حسابي، وفي مقطع طويل وأنا أشرح موضوع البيضة ومتى يكون الفرخ يكون غرقان ومتى يكون محتبس. لأنه في موت في عمر بيضة خلينا نقول في الثلث الأخير من الفقس. يعني إذا كانت البيضة من البيض اللي يفقس بعد 30 يوم، في فروخ تموت من بعد عمر 20 يوم من التحضين. غالبا اللي يموت بعد 20 يوم من التحضين في اليوم 21 22 23 24 يكون بسبب غرق في البيضة. نسبة الرطوبة كانت عالية في الغرفة أو في مكان البياضة، وارتفعت عليه الرطوبة داخل البيضة، وغرق الفرخ في السوائل الموجودة. أما لو كانت البيضة ناشفة تماما والفرخ مكتمل ومات ما طلع، غالبا هذا يموت في آخر 3 أيام قبل خروجه، يعني في اليوم 27 و28 و29. يحاول يطلع وما قدر يطلع. لذلك المربي أحيانا أو المنتج يحاول إنه يكون متابع، خصوصا لو كانت الأم لسه جديدة في عملية التحضير. طيب هذا برضو يقول موت الفراخ، تكلمنا عن موت الفراخ، وهذا موضوع عن الغرب. طيب عندي هنا سؤال يقول إيش أفضل طيور أنتج منها وفيها دخل مادي، الكروان أو الدرة؟ والله الكروان والدرة تقريبا أنا أشوفهم نفس الفئة يعني في الإنتاج. أنا أصنفهم إنهم من الطيور السهلة جدا في الإنتاج، وأسعار فروخهم يعني برضو ما في فرق كبير بين الدرة والكروان. ممكن تبدأ في أي واحد فيهم. أنا أشوف الكروان ممكن يكون أسهل. أشوف الكروان أسهل من الدرة. الدرة شوية في بعض الأحيان في بعض الشراسة، ولكن بشكل عام لو تبى تدخل دخل مادي ممكن تتجه إلى الألوان المميزة في الدرة أو في الكروان. يمكن هي اللي فروخها فيها يعني مردود مالي كويس، ولكن تأكد تماما إنه الأشياء اللي فيها ألوان كويسة ترى إنتاجاتها تكون أقل من الأشياء الطبيعية اللي ما هي طفرات. طيب كده. أيوة، باقي سؤال واحد. كلمني أحد الأخوان عن فيتامين د. طيب أنا اشتغلت على جدول مكملات، وراح أعرض الجدول هذا كل شهر على حسب طيوري أنا، وعلى حسب الوقت على حسب طيوري، وعلى حسب الوقت اللي أنا فيه، وعلى حسب إنتاجات الطيور، وعلى حسب الموسم اللي هم موجودين فيه. يعني هذا الجدول يخص طيوري أنا. اللي عنده ظروف مشابهة لظروفي يقدر يستخدمه. راح أحط لكم هو. في كثير من الشباب سألوني عن الكورس حق الفيرتي فيت مع الكالسيوم والأومني فيت مع الكالسيوم، وفين دور الفيتامين دي 3. طبعا الكل عارف إنه الفيتامين دي 3 من أحد فوائده في الجسم
إنه يخلي الجسم يمتص الكالسيوم. فأنا أستخدم فيتامين دي 3، قد وريتكم هو قبل كده في المحمية، ولكن مع هذه الخلطة أنا أستخدم الفيتامين دي 3 البشري. راح أوريكم منه عينة. ولكن أنا ما أحب أتكلم عن، أو ما أحب أطلع للجمهور الأدوية البشرية اللي نستخدمها أو المكملات البشرية، لأن المكملات البشرية تراكيزها عالية جدا جدا جدا. فاللي يبغى يستخدم لازم يفهم إنه هذا الدواء هو مخصص للبشر، وغالبا الجرعات تعطى على حسب الوزن. فلو انت عندك كاسكو مثلا، وزن الكاسكو الواحد 500 جرام، يعني نص كيلو مثلا، 500 جرام تقريبا الكونغو. بينما الدواء هذا يعطى، لو قلنا هو فيتامين للأطفال، فالطفل المولود وزنه مثلا 3 كيلو، فستة أضعاف. تمام. فلذلك الانتباه في الجرعة مع الأدوية البشرية موضوع مهم وخطير. طبعا في نوعين من الفيتامينات، فيتامين د البشرية، كل الاثنين استخدمتها وكل الاثنين ممتازة. هذا نوع اسمه ديسول، وهقول لكم ايش الفرق بين هذا وهذا. هذا اسمه ديسول، اوكي، هذا بالعربي وهذا بالانجليزي. ديسول هذا قوته في ال5 قطرات قوته 2000 وحدة. اوكي، هذا قوته 2000 وحدة دولية في ال5 قطرات، يعني كل قطرة 400 وحدة في هذا الديسول. تمام. فاللي يبغى يستخدمه، ولكن ما يهمل الجرعة أبدا. أنا أحط قطرة واحدة فقط على 150 ملي لتر من المويه. القطرة الواحدة وإن استصغرتها تعطيك 400 وحدة دولية. فانتبهوا يا جماعة، الأدوية البشرية نستخدمها ولكن بانتباه شديد. الفيتامين دي 3 الثاني اللي راح أنزل لكم صورته، ال5 قطرات، ال4 قطرات ب400، يعني كل قطرة ب100. هذا كل قطرة ب400. شايفين؟ يعني هذا قوته 4 أضعاف قوة الثاني. فننتبه ننتبه ننتبه. طبعا كان لي حديث هنزل لكم بعد نهاية الكلام، هنزل لكم صورة واضحة لهذا وصورة واضحة لهذاك، وهكتب لكم عليها التعليقات، فلا تشغلوا بالكم. كان لي حديث مع أخويا بتولين بندر، نائب رئيس النادي السعودي للكناري، عن موضوع الجرعات ومدتها. يعني احنا كيف نستمر في إعطاء دواء 3 شهور أو 4 شهور، وإيش تأثيراته على الكبد. موضوع طويل جدا، ويعني مختص بشكل كبير. وكان الحوار يدور إنه إحنا كيف نعرف إنه إحنا الآن لازم نوقف الكورس. أو إحنا للأسف هنا عندنا في المملكة لسه ما عندنا المختبرات اللي موجودة الجاهزة اللي نقدر ناخذ تحاليل منها. بالعادة في العيادات البشرية تاخذ الدواء، الدكتور اصلا يعرف انه هذا نسبة امتصاص الدواء هذا عندك مثلا 30% او 40%، والباقي حيروح الله يعزكم مع الفضلات. واحنا هنستخدمه مثلا شهر، ونرجع نعمل تحليل نشوف النسبة في الدم قد ايش، ويرجع الدكتور يقول لك ما إذا كنت هتستمر على نفس الجرعة أو هيرفعها أو هينزلها أو هيوقفها. هذا في حالة البشر. في حالة الطيور ما عندنا المختبرات اللي تعمل هذا على طول. فبرا خارج المملكة في ناس عملت هذه
البيست براكتسز، يعني التجارب، تمام، ومسجلة عندهم انه مثلا الكاسكو عشان توصلوا الى حد معين، اذا كان مرة مهمل وكان توصلوا لحد كويس او مستوى الطبيعي من الفيتامينات او المكملات او المعادن، تستمر معاه بالجرعة هذه شهرين او 3 شهور. فهي كلها تجارب واجتهادات، تجارب واجتهادات من ناس سبقونا. فإحنا نبدأ نعطي الكورس مثلا شهر أو شهرين أو 3 شهور ونتابع، ويدخل في ذلك أيضا موضوع إذا كانت طيورنا هل هي مثلا في محميات مفتوحة معرضة للشمس والهواء الطلق، هل مثلا غذاءنا بنعطي غذاء فريش أو بنعطي مثلا غذاء مصنع فيه كمية فيتامينات معينة، أو هل بنعطي مثلا غذاء من الأغذية اللي ما في التنوع الغذائي. يعني الموضوع مش مباشر. فلذلك احنا دائما نحاول نعطي بكميات وبجرعات موزونة، ونبتعد عن الجرعات التجارية، تمام، لأنه كثير في كورسات تجارية بس عشان تخلص الدواء أو تخلص المكمل وترجع له مرة ثانية. فالموضوع كان جدا شيق. وأسباب أضرار الكبد وأضرار الكلى برضو تكلمنا عنه، وأنا يمكن في مقطع من المقاطع عندي اسمه طريقة تقديم المكملات والفيتامينات في حساباتي، تكلمت عن هذا الموضوع، وتكلمت عن تأثير المعادن إذا ارتفعت في الجسم والتسمم المعدني، وإيش الأشياء اللي تتراكم في الكبد وتكون من مسممات الكبد، وإيش الأشياء اللي تتراكم في الكلى وتسبب الحصوات حتى عند الطيور. المهم الموضوع طويل، ولكن اختصار الموضوع دائما نراعي الجرعات ونراعي الكميات والفترات تكون معقولة، وبعد ما نستخدم الأدوية من هذه الأنواع أو من أنواع بشكل طويل لابد نستخدم الأدوية اللي في أدوية متخصصة تغسل الكبد أو تنظف الكبد، موجودة في الصيدليات البيطرية نقدر نستخدمها. راح أحط لكم بعضها إن شاء الله، في بعضها عندي موجود في المحمية، راح أصور لكم هي إن شاء الله بكرة. أنا عملت جدول هحط لكم هو الآن، وبعدين هرجع أتكلم بعد الجدول هذا. خلوكم معي. طيب هذا الجدول اللي أنا حطيته، الجدول هذا بدأنا فيه من اليوم، اللي حاب وظروفه تسمح ومحميته نفس محميتي يقدر يمشي على الجدول هذا. عندنا الميد طبعا أغلب الناس تعرفه، من روافع المناعة، ويعتبر كعلاج طبيعي لبعض الأمراض مثل الكوكسيديا والسلمونيلا والأوكولاي، يعني من الأشياء الطبيعية الممتازة جدا جدا، ويعتبر علاج يعني فعال. كثير من الناس استخدموه وأنا استخدمته زمان، وحبيت إني أرجع الكورس هذا بحكم إنه زي ما أنتم عارفين المواضيع اللي صارت عندي من فترة، فحبيت إني أبدأ معاهم الكورس هذا. 6 أيام الميد، وبعدين فيتامينات 3 أيام، وبعدين 3 أيام فيتامين D3، وبعدين الفيرتي فيت والكالسيوم يومين، وأمني فيت وكالسيوم يومين، كله موضح في الجدول إلى شهر بالضبط، 30 يوم من اليوم. فاللي حاب يبدأ نهاية 30 يوم هذه راح أنزل جدول تكملة، تمام، على حسب برضو استجابة طيوري. فلو حالتك نفس حالتي، لو طيورك نفس طيوري، لو انت في نفس الظروف تقدر تستخدم، تمشي معايا. وقت لما طيوري تدخل تبديل ريش راح انزل جدول خاص لتبديل الريش. لما طيوري مثلا تكون في فترات الراحة راح انزل، وراح يكون هذه الجداول راح ارفعها على الانستغرام، وراح ارفعها على اليوتيوب تكون موجودة،
وراح أكتب مثلا هذا لموسم التزاوج، هذا الجرعات الموجودة. ترى هذه جرعات على حسب عدد الطيور اللي أنا بعطيها، امشي على حسب الجرعات اللي موجودة في الكتيب حق العلاج أو حق المكمل. أنا الجرعات عندي، لأنه أنا في طيور مثلا تحتها بيض الآن ما راح أعطيها، في طيور عندها مثلا فروخ ما راح أعطيها، فهذا على عدد معين من الطيور. لا تروح تنسخ نسخ لصق وتروح تسوي لطيورك، لا. أنا هذه هتلاحظ إنه فيها شيء بالملعقة وفي شيء باللتر وفي شيء بالملي لتر، لأنه هذا الجدول طبعا هو ما شاء الله هذا اجتهاد الأولاد عندي، حبوا يعملوا الجدول هذا علشان لما يجوا يعلفوا الطيور وانا مش موجود يكونوا عارفين ايش اللي هيعطوهم. فكان اجتهاد منهم صراحة، الفكرة والعمل وكل شيء. فانا شفته اليوم راجعته وطلع ممتاز، فحبيت اني اشاركه معاكم لعلكم تستفيدوا منه باذن الله. فنسيت صراحة ايش كنت بقول. فالجدول موجود، هحاول انزل كل شهر ان شاء الله تحديث للجدول، فاللي حاب يمشي معايا على الجدول يمشي. تقريبا هذا كل شيء عندي لليوم. انا والله خليت اللقاء متأخر على اساس اني اجمع اكثر كم من الاسئلة. اغلب الاسئلة كانت مكررة ويعني مستهلكة، بس الاسئلة اللي جاوبتها كانت يعني فيها نوع من الفائدة والمعلومات للجميع. أسيبكم على خير متابعين الكرام، إن شاء الله يكون استفدتوا بإذن الله، وانتظروني إن شاء الله بس نخلص من المحمية ونرجع لكم التصويرات بإذن الله وأنتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة في حفظ الله.